هل تعرف أن الشخير قد يؤدي للموت؟ معلومة قد يجهلها كثيرون، لكنها حقيقة تخفي مخاطر قد تؤدي للموت. الأعراض اللي يبانوا في الليل، العرض يعني الموجود يعني اللي يعرفوه بزاف المرضى هو الشخير. الشخير لو رونفلومون، ولكن لازم يكون الشخير بصوت عالي حتى وين يزعج العائلة تاعو، وهذا الشخير يكون الليل كامل ما يكونش متقاطع. العلامة الثانية اللي يعني معروفة، نوبات ملحوظة في التوقف في التنفس أثناء الليل. العلامة الثالثة هي الاستيقاظ المفاجئ، يعني كي تكون لابني هذيك تخلي المريض يفطن بطريقة مفاجئة. والعلامة اللي موجودة بزاف عند المرضى ما يسينالوهاش بصح كي نسقسيوهم، لا نيكتوري يعني تكرار التبول أثناء الليل، ثاني يتنفس يدخل الأكسجين ويخرج المادة CO2 أكسيد الكربون. معناتها كل خطرة إنسان يتوقف الأكسجين ما يدخلش، CO2 ما يخرج، الشيء اللي يخلي يكون في الجسم تاعو نقص من الاكسجين وزائد في الاكسيد الكربون. وشي اللي يخلي انسان كي ينوض الصباح يكون راسو يسترفيه، سي كوم سي انتوكساسيون سي او. قدر هذاك نقص الاكسجين وارتفاع السي او 2 قدر يعترض للامراض القلبيه واللي معروفه ليبرتونسيون ارتيريال. أمينة إحدى النساء التي أرهقهن مرض الشخير منذ أكثر من 3 سنوات، فكان حلها الوحيد هذه الآلة. كنت نعاني من هذا المرض هذا، كنت ما نرقدش في الليل مدة خولي واحد 4 سنين، ومن بعد زاد عليا الحال في هذا المرض هذا، ويعني أنا ما عرفتوش شنو هذا المرض هذا. ومن بعد بشوية بشوية حتى بديت نكتشف هذا المرض. ودوخا راني الحمد لله كي راني نداوي في هذه المؤسسة، لا راني الحمد لله. الشخير الذي يراه البعض بالشيء الهين وهو إزعاج بسيط للآخرين، فكرة خاطئة. مرض يستلزم العلاج الفوري للتخلص منه قبل أن يفتك بالمريض.